السلام عليكم خوتنا، ان شاء الله تكونوا بخير. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. message صغير، الراجل الزين، انت الزوجة تاعك اللي راح تخرج بلباس عاري، لباس عاري، المفاتن تاعها قاع يبانو، سواء سروال ولا اي لباس عاري، متبرجة، المفاتن تاعها قاع يبانو، قاع الناس تشوف فيها، صاي تفتن في الصغير في الكبير. انت ما على بالك الزوجة تاعك بلا تلبس اللباس وتخرج؟ ما على بالكش بلي الزوجة تاعك عندها لباس في الدار كيما هاك؟ ها ولا ما فيكش الغيرة؟ الراجل الزين، اتقوا الله عز وجل. ها غير على مرتك صاحبي، الراجل الزين، غير على مرتك، على الزوجة تاعك، العرضة تاعك هذه طاشا ولا الزوجة تاعك. النبي صلى الله عليه وسلم قال لك استوصوا بالنساء خيرا. هذه الزوجة تاعك هذه طاشا ولا الزوجة تاعك، ما تغيرش عليها، ما تبعهاش، تلبس، تنصحها لوجه الله، قال ما تلبسيش كيما هاك، ربي ما يبغيش، غادي تلاقي الله عز وجل. انت تنصحها نتايا. الزوجة شنو تبغي؟ الزوجة شنو تبغي؟ تبغي راجل اللي ينصحها ويقابلها ويتهلا فيها، تتهلا فيها وتنصحها وكاع لوجه الله، صاي دير عليك باذن الله. ما تبقاش تقولي لا الزوجة تاعي هي كيما هاك وكاع. والله العظيم لو كان تنصحها لوجه الله بطريقة تاع دين وكاع، وتكون معاها كيما قال لك راجل، تبدل الطريق. ها ولا ما ديهاش في الزوجة تاعك، ما على بالك الزوجة تاعك شحال تلبس لا والو. ها اتقوا الله عز وجل، خوفوا الله عز وجل، اقسم بالله خوفوا يوم تلاقون فيه الله عز وجل، غادي تلاقوا ربي عز وجل. انت الراجل تتحاسب على الزوجة تاعك، انت تتحاسب على الزوجة الكريمة، تتحاسب عليها، حتى ولو كان هي راح تلبس ذا اللباس متبرجة، تخرج متبرجة وكاع، انت تنصحها، انت اللي تكون قدوة ليها، انت اللي توريها وكاع، خاطر انت هو الزوج، انت هو كلش، مبني عليه كلش نتايا. صاي قابلوا والله راهم يخرجوا، راهم يلبسوا، واحد النساء راهم يلبسوا لباس لا حول ولا قوة الا بالله، والراجل normal. وانت الراجل تكون مريح مع صحابك ولا عادي، تشوف الزوجة تاعك جايب لباس كيما هكا عادي normal، ما تغيدكش نتايا، ما عندكش الرجولة، ما تغيرش عليها، وراها الرجولة تاعك. ها اتقوا الله عز وجل، صح الزوجة تاعك، ما قلناش ديرها، نصحها لوجه الله، صاي كون لها راجل، انت كونك راجل، نصحها بطريقة تاع دين وتاع رجلة وكاع، بإذن الله تولي الزوجة تاعك هذه كيما قال لك، هذه منك، صاي هذه منك، هذه الزوجة تاعك هذه منك، نصحها لوجه الله وتولي بإذن الله. message صغير بان نوصلوا خاوتنا، وربي عز وجل قال لك ذكر فإن ذكرى تنفع المؤمنين، والنبي صلى الله عليه وسلم قال لك لا خير في قوم ليس ينصحون. نسأل الله العفو والعافية والهداية لنا أجمعين، ودمتم في رعاية الله. سلام.